البنات، مرحبا بكم معنا في قناه جنات. كما كتشوفوا شحال هذه ما حطيت لكم حتى فيديو. كما كتشوفوا راه صوتي راه مبحوح، انني كنت مريضه عيانه هاد الايامات. يلا اليومين اللي وليت شويه، وقلت علاش مناسبه ذكرى مولد النبوي الشريف علاش ما نصور لكمش واحد الكيك اللي كيجي في الصباح ديال العيد زوين، كيجي رولي غزال صراحه، وبمقادير جد بسيطه وزوينه وسهله في التحضير. كنعتذر مره اخرى على هذا الصوت ديالي المبحوح، انني كنت عيانه شويه وصوتي مبحوح لكم. كنتمنى انه يكون صوتي باين في الفيديو ان شاء الله. بنات ان شاء الله كنحتاجوا لهذا الكيك رولي 5 ديال البيضات، كاس ديال العنبه ديال سنيده، وكاس ديال الزيت ديال العنبه، و7 المعالق ديال الطحين معلق كبار، 7 المعالق البنات، وجوج خمارات حمرين، وقبصه ديال الملحه. هادشي كلشي غنخدموه في مولينكس، يعني هاد المقادير كاملين غنخدموها في مولينكس. نبداو على بركه الله. غنحطو 5 البيضات، وقبصه ديال الملحه، نخدموه مع كاس ديال سنيده، مع كاس ديال الزيت، هادشي كله غنخدموه. نتلاقاو من بعد. كما كتشوفوا البنات، من بعد ما طحنا البيض والسنيده والزيت ومعهم ديك القبيصه ديال الملحه، دابا غنبدا نضيف الطحين. غنضيف واحد 4 ديال المعالق معهم جوج خمارات حمرين، ونطحنوهم مزيان، ونعاود نضيف عاوتاني داك الطحين اللي بقى ليا، يعني 7 ديال المعالق، ونطحنوهم مزيان. كما كتشوفوا البنات، من بعد ما ضفت ليها الطحين طحنتها مزيان والخمارات جوج، هنايا خديت لاطه ودرت فيها بابي كويسون ضروري باش ما تلصق ليناش هاد الكاطو. دابا غنخويها لنا هنايا، نخوي الكيك ديالي هنا وندخلها الفران سخون مده ديال 20 دقيقه. البنات راه كافيه باش طيب هاد الكيك، سهله 20 دقيقه راه كافيه. ونتلاقاو بطبيعه الحال باش نوريكم كي غنزينوها. انا نقترح عليكم غنزينها بلا كريم باتيسير، راه كلشي كيعرف كيحضر لا كريم باتيسير، كاس ديال الحليب وجوج معالق ديال بودره الكريم باتيسير، والسنيده بطبيعه الحال سهله بالذوق، ولا بغيتو تنسمو بالفاني وديروها على النار مهيله حتى تتعقد، وهي اللي غنديرها ان شاء الله. ونتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا كي غنخدمها انايا. كما كتشوفوا البنات، من بعد ما وزعتها هكا على لاصه غندخلها الفران كما قلت لكم سخون مده ديال 20 دقيقه، راه كافيه باش طيب. ونتلاقاو باش نزينوها ان شاء الله بلا كريم باتيسير. انا كنقترح عليكم لا كريم باتيسير. كتشوفوا البنات، من بعد ما طبت لينا الكيك، وهنايا راني حضرت لا كريم باتيسير ديالي، شفتوها. دابا غنديرها انا فوق هذا الكيك ونبدا نلويه بحال اللي شنيك من هنايا. مساعده هذا البابي شتي راه هادشي ساهله ملي كطوى. ونتلاقاو من بعد ما نطويها انايا ولبس لها لا كريم باتيسير من الداخل. كما كتشوفوا البنات، من بعد ما لبست لها لا كريم باتيسير، دابا غنبدا نلويها بهذه الطريقه مدوره على شكل رولي. ونطلقوا نلويوها البنات محدا سخونه من الاحسن باش ما تهرسش ليكم. بقاو تلويوها هكا من الاحسن. نتوما كتساعدوا بالبابي هكا، كتجروا البابي هكا، وانتوما غاديين حتى تلويوها، ومن الاحسن تكون سخونه باش ما تهرسش. البابي ما كيخليهاش تلصق نهائيا، تكون ساهله. ونزينوا لها الوجه ديالها. انا اختاريت غنزينو بدانيت وبلوز دي فيلي. نتوما يمكن لكم تزينوا باي حاجه بغيتو، اي حاجه متوفره لكم. يمكن لكم ديروها من الداخل بالكونفيتور وتزوقوها هنايا بالشكلاط، اي حاجه متوفره لكم. من الاحسن تبقاو تلويوها وهي سخونه. نتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي ديال
الكيك رولي. كتشوفوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك رولي ديالنا. انا زوقته هنايا بدانيت ديال الشكلاط وبلوزي فيلي، انا حمرته شويه تيعجبني محمر. يمكن لكم ما تحمروش ديروا عادي، انا تيعجبني شويه محمر كيعطي واحد النكهه زوينه. كنتمنى ان هذا الكيك يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تدعموا قناه جنات بلي لايك، وانتظروا مني بزاف ديال الوصفات ان شاء الله. كنتمنى ان هذا العيد يدخل عليكم بالصحه والسلامه، ولا تنساوش تابوناو في لاشين ديالي جنات. كنشكركم بزاف.